بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله وعلى أهل بيتك الطيبين الطاهرين المظلومين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. عشية الخميس ليلة الجمعة لحظات إلى كربلاء، وإن كان كل أرض كربلاء وكل يوم عاشورا ملقا على حر الصعيد أبو علي، ملقا على حر الصعيد لوجهه في فتية بيض الوجوه وضائي تلك الوجوه المشرقات كأنها الأقمار تسبح في غدير دمائي. رقدوا وما مرت بهم سنة الكرام وغفت عيونهم بلا إغفاء يا حال متوسدين من الصعيد صخوره، متمهدين خشونة الحصباء مزملين مدثرين بكربلاء سلب القناة، مزملين على الربا بدماء أطفالهم بلغوا الحلوم لقربهم شوقا إلى الهيجاء للحسناء. خضبوا وما شابوا، الجواب من عندك. خضبوا وما شابوا وكان خضابهم بدم من الأودانج للحناء. وبعد ومغسلين ولا مياه لهم سوى عبرات ثكلى حرة الأحشاء. شهداؤنا تعلموا من مدرسة عاشوراء العزة والكرامة والإباء ومضوا على هذا الدرب، ونحن في هذا اليوم نعاهدهم على مواصلة الدرب. من جملة شهدائنا الشيخ الكبير الشاب الطفل الرضيع، حصل لهم تشيع مهيب، أقيمت لهم مجالس عزاء أسر الشهداء، واسوهم وجدوا من يعزيهم ويأخذ بخواطرهم. أما الحسين والشهداء معه بقوا مضرجين على واهجة الرمضاء تصهرهم الشمس بحرارتها، تطأهم الخيول بحوافرها. يا وسيقة ودائع النبوة سبايا على جمال عجاف يطاف بهم من بلد إلى بلد. اليتيمة لما أن تنتخب عزوتها يضربونها بكعب الرمح، الناقة تضطرب فتقع اليتيمة من على ظهر الناقة، وزينب وش حالتها؟ تنادي بهيدة بهيدة يا عم لا تونون،
لا تونون خوفي عليكم من تطيحون. آخ حالة القشرة يوم مروا بالمذابيح كلهم عرايا والستر من سافي الريح ومن الحزن زينب تقومون بن الطير وتصيح شاب الراس من عظم الرزيع ورملي على الجسم هوت تلطم صدرها تنادي عروسك بن سعد يا بني أسرها وانت طريح وجثتك محد قبرها مدلل يا عقلي وبالثرى تبقى رمية قالها بلسان الحال صبري ودعيني وجمعي وسادة من الترايب والسديني يا والدة يا والدة شق ضريح ولحديني قالت شبيدي والعداد من المطير يا ابني ضعيفة يا ابني ضعيفة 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 يا ابني ضعيفة وذوب قلبي مصابك بعدك شباب وما تهنيت بشباب عريس يا ابني هذا للأمهات الثواك لأمهات الشهداء عريس يا ابني ومن دم نحرك اخضابك شخصك قبال يلوح كل صبح ومسيح وليلة على الأكبر هو التخمش بالخدود من شافته مقطع وفوق الترب ممدود وام الرباب تحوم وتدور طفلها وتحن حنين ام الفصيل على شبلها كثر البجا والنوح ذوبا وثواكل في النوح تسعد مثلها ارايت ذا ثكل يكون سعيدا رحم الله معيد الفاتح.